إذا غادي نبداو على بركة الله. عندكم التمرين رقم 2 إكزرسيس 2. يلا تبعوا معايا الله يرضي عليكم. L'exercice 2 ندخل. L'exercice 2 achève. On considère une barre homogène AB. Une barre homogène AB. هي هذه la barre il y a un A et un B homogène. La barre homogène AB a une masse M égale à 2 kg. Sa longueur est L. Son extrémité supérieure B est fixée à un fil perpendiculaire avec la barre. En tout cas, نشرح في الشكل هذايا. عندكم واحد لابار AB الطرف ديالها B غولي ان فيل اللي تيدير هنا انوغل دروا. لا بارتي ديالها فين كاينه الا قريتو لي دوني قال لك اسيدي بان ديك لابار محطوطه سيغ بوزي سيغ اون سيرفاس اوريزونتال. هذه هاد لابارتي هذه سي اون سيرفاس اوريزونتال ديالها. وهاد لابار هذه elle est posée sur une surface. هذا كويس. حيت شديتها يديا حطيت فوقها لابار. هاد لابارتي هادي اشوري هو القطيعه هي بحال اليد حاطين فوقها لابار هكا وكمحطوطه، ولكن هنا شادين بان فيل كومسا الشكل واعر. اذا هاد لابارتي اللي هنا هذا سي طان بلون اوريزونتال. تما قالوا لي واحد التمرين بان هاد لابار هادي il peut tourner autour d'un axe fixe passant par A. يعني هذا البوان هذا هذا هنا في هذا البوان كاين لاكس دلتا. اذا لاكس دلتا كاين في A. La première question, faire le bilan des forces appliquées sur la barre et représenter les sans échelle. Donc la première question هو le bilan ديال les forces. غادي تكتبوا لي عفاكم في الشات شنو هو لو نومبر دو فورس exercé sur la barre. غتكتبوا لي لو نومبر دو فورس 2 3 4 5 كتبوا لي بغيتو. allez j'attends في الشات نقرا لي ريبونس اللي غتكتبوا لي. شنو هما النومبر دو فورس 3 4 بداو يطلعوا لي الارقام 3 4. الاخرين خصكم تشاركوا معنا الله يرضي عليكم. يلا دابا 3 3 فورس 3 فورس 3 فورس 4 فورس 3 3 3 3 3 سير على الله 3 3 3 4 3 رابعة. مزيان ملي تكون آراء مختلفة لأن ذاك الاختلاف في الآراء تيبين بأن كاين واحد النقاش مهم. اشنو هي بعدا لا بروميير فورس اللي ما فيهاش المناقشة؟ كاين لا فورس اكزيرسي بار لو فيل. هذه بعدا ما كاينش اللي غينساها. هذه سي لا فورس تي exercée par quoi? Par le fil. هي هذه la force. La deuxième force هو le poids. La barre elle est homogène, donc le centre de gravité qui est le milieu, donc le poids de la barre il est dirigé vers le bas. Quelle est la force فرالي هي P. دابا بقى لي اشكال واش غادي يكونوا عندنا ثلاثه ديال الفرص ولا غيكونوا اربعه. دابا كاين اللي غادي يقول كاين اللي غادي انا عرفتكم اش فكرتوا. صحاب ثلاثه اش قالوا؟ صحاب ثلاثه غادي يكونوا كاتبين ار وغادي يقولوا لي هاد ار هادي ديال لاكس دلتا. كاين اللي غادي يقول هضره اخرى غيكتب لي حتى هو تي وغادي يكتب لينا بي وغيكتب ار. غيجي لهنا غادي يكتب ديال لو سول. علاش؟ لان هنايا كاين ان سول اوريزونتال هو هذا غيكتب لو سول. كاين اللي غادي يجي غيقول لا هادشي خطا غادي يكتب لينا تي وغيكتب بي غيكتب ار لو سول.
وغيكتب لي ان لاكس دلتا. الفئه الاولانيه تتقول 3 دي فورس، الفئه الثانيه تتقول 3 دي فورس، الفئه الثالثه تتقول 4 ديال لي فورس. انا تيبان لي في التقدير ديالي بان كاينين، سمحوا لي السير طاح، انا في التقدير ديالي تيبان لي بان كاينين 4 ديال لي فورس. علاش؟ لا بار محطوطه فوق لو سول، شوف هاكا كاين لو سول واحد، اذا ما يمكنليش ما نهضرش على فورس دو سول، ولكن في نفس الوقت كاين واحد المحور دالتا. شكون هو المحور دالتا؟ بحال الا خديتي واحد المسمار دقيتيه بحال الا شديتي دابا العارضه هكا دقيتي ليها مسمار وحطيتها فوق شي سطح، اذا نورمالمون كاينين جوج، لان غتكون لا فورس ديال ليد، وما تنساش بان كاين واحد لاكس تما دلتا. لاكس دلتا كما قلت لكم بحال الا قبضتي دابا هذه دقيتي فيها مسمار، اذا كاين القوه ديال المسمار اللي هز لان المسمار حتى هو مدقوق، وكاين القوه ديال ليد. نورمالمون كاينين 4، ولكن هذا هو الهدف. ولكن هاد لا فورس هادي ديال لو سول وديال لاكس دلتا تنشدوهم تنجمعوهم في وحده في التمارين. النهار يعطيكم شي تمرين فيه بار محطوطه فوق ان سول بيقول لكم كاين لاكس دلتا هنايا، انت في الدماغ ديالك غتقول كاين دو فورس كاين لو سول ولاكس دلتا، ولكن في التمارين دائما تنجمعوهم غير وحده. اذا اش تنديروا الراي الفوقاني، تنحيدوا هاد الجوج هادو وتنردوها وحده فقط، ولكن ما غاديش نديروا ار ديال لاكس دلتا، غنديروا لا رياكسيون ار، وهذيك ار راه داخل فيها اش؟ راه داخل هاد ار هادي اللي بغا يكتب ديالاش داخل فيها لو سول وداخل فيها ماذا؟ لاكس دلتا. بحال الا هي غادي تنوب على دوك لي فورس بجوج. واش فهمتوا؟ كتبوا وي ولا نو؟ وي او نو؟ وي تري بيان. اذا هذا المسمار طبقته. السؤال الاول ما يعاونوش، حضروا راسكم من هذا النوع ديال الامثله في الامتحانات لان شويه خايبه. خايب. السؤال الثاني فيغ لو بينون قال لك ريبريزونتي لي فورس. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون سمحوا لي غادي نديرها اون بغيف لان سهله. قلت لكم في الجمعيه ديالي فين ما يكون شي تمرين فيه ليكيليبر دان سوليد سو لاكسيون دو تروا فورس نون باراليل. لا كلي ان لي فورس تكون كوبلانير كونكورونت كوبلانير. اللي تيهمني انا هو il se coupe en un même point، وهذا الشيء راه سبق لي درتو. صافي دير كي غندير ليها انا غادي ندير ان اوتر شيما هنا باش ما نخسر هذا اللي عندي لا بار هي هذه، لا فورس تي هي هذه، لا فورس تي، لو بوا هو هذا لو بوا بي، غادي نمدد لا دروا داكسيون ديال لو بوا، غادي نمدد لا دروا داكسيون ديال تي، غادي تقاطع في ان بوان، غادي نمشي للبلاصه اللي فيها لاكس دلتا، غادي نتراسي الاخرى اللي غادوز من هنا، وهذه هي لا فورس كوا لا فورس ار. هذه القضيه ما تحتاجش منا اننا نضيعوا مع الوقت لان درناها بزاف في التمارين، ونبهتكم دائما ان جميع التمارين اللي فيهم 3 دي فورس عاقب اللعبه ديال ان دوك لي فورس يسوكو اون ميم بوان. اوكي. تمرين السؤال 3. Déterminez en justifiant votre réponse la nature du contact entre la barre et le sol horizontal. مزيان. سمحوا لي غادي نرجع للشيما الاولاني. اسمحوا لي نرجع ليه. عندنا هذا هو لو سول، لا بار هي هذه، ترسينا لي فورس، قلنا بان هذه هي تي وهذه هي بي، برولونجينا هذه جينا لو بوان دانترسيكسيون، جينا وصلنا ار هي هذه. اشنو هي لا ناتور دو كونتاكت؟ هي واش كاينين لي فروتومون ولا لا. باش نعرفوا حنا واش كاينين لي فروتومون ولا لا، تنشوفوا لو سول وتنشوفوا لا رياكسيون ار. غتلاحظوا معايا بان لا رياكسيون هاد لونغل هذا ماشي 90 درجه، يعني ان لا رياكسيون ار
il n'est pas perpendiculaire au sol. Puisque la réaction R n'est pas perpendiculaire au sol, donc les frottements ne sont pas négligeables. هنا كاينين لي فروتمون وهاد النوع ديال الاسئله سبق لينا مانت فوا ناقشناها في التمارين وقد يقرا تقدروا تزيدوها تقدروا باش تعرفوها تنجيو لو سول تنرسموا واحد لا بيربونديكولير هاد لا بيربونديكولير لو سول كنا تنسميوها ماذا لا نورمال وباش تنعرفوا لي با بيربونديكولير ان ار ماشي كونفوندو افيك لا نورمال واذا كانت ار ماشي كونفوندو افيك لا نورمال دونك لي فروتمون نو سون با نيغليجابل وهذه فرصه باش نقول الكلام وقلتها شحال مره اللي ما كانوش حاضرين معنا في لي فروتمون يتواصلوا معايا نعطيهم الفيديو ديال الكور سبيسيالمون بور لي فروتمون سؤال ثالث on applique le théorème du moment calculer la tension du fil. La question 3, il y a calculé T. Calcul de la valeur de T. Ah, ici, il y a calculé la valeur de T. أنا نتمنى أنكم تاخذوا واحد الورقة تبقاو تكتبوا الشيء اللي تنقول باش ماشي تجلس بحال هنا تتفرج في شي فيلم فهمتي نعم استاذ فهمت ورقه وكتبوا بشويه فهمتي داك الشيء اللي بقيتو غير جالسين تكتبوا فيها يجيك الناس راه غير غادي يجيك الناس خاص دير ورقه وترسم انت وتكتب شوفوا شتي غدا في العشيه انا نجيكم من الاخر غدا انا نربح ياك لكن غدا شتي ملي غتدخلوا غنقول لكم انا ونشوف اش كتبتوا البارح في الليل يلا كلشي بدا يكتب كلشي يجبد ورقه والدفتر يكتب غدا غدا قبل ما تدخل القسم غنقول لك انا وريني هذاك الشيء ديال البارح انا نشوف واش كتبتي انا نشوف يلا شكون اللي عجبو الحال يقول موا واللي ما عجبوش حتى يقول موا اللي ما عجبوش يكتب موا اللي عجبو يكتب موا ضحكوا موا غدا في الباب ما غتدخل حتى تعطيني الباسبور اش هو الباسي لو بور هو الدفتر نشوف هادشي اللي تنشرح واش كتبتيه ولا لا يلا اوجد موا يا وليدي هذيك موا نشوف دابا خصني نمشي بشويه لان غتبقاو تكتبوا اشنو هو لو تيوريم ديال لي مومون لو تيوريم دي مومون شنو يقول إذا كانت une barre إذا كان un solide en équilibre la somme des moments de toutes les forces qui s'exercent sur le corps par rapport à delta égale 0 هذا هو التيوريم ديال لي مومون غادي نمشي نطبقو ساهل شويه كتبوها على تقلت غادي نديرو جوج تمارين باش ما نكثرش عليكم جوج ل 11 اقسم الله يعاونكم غنديرو جوج تمارين تفهموهم ولا جوج براك نمشيو نطبقو هادشي اشنو هي لا سوم دي مومون غادي نشوفو لي فورس اللي كاينين ثلاثه لي فورس خاصني ندير لا فورس الاولانيه هي البي ونزيدو عليها لا فورس الثانيه اللي هي تي ونزيدو عليها لا فورس الثالثه هي ام وكلشي غادي يساوي لينا زيرو يعني هذه الكتابه هي هذه عافاكم الا كانوا شي ملاحظات راه ممكن تقولوهم ليا صافي ما كاين حتى ملاحظه مفهوم كتبوا لي واش كاين شي ملاحظه واحد اللي كتب ملاحظه اللي عنده شي ملاحظه يكتبها ديال فورس طريقه انا درت لكم واحد القضيه راكم عارفين عليا تنقول لكم ديما ما تثقوش فيا ما تثقش فيا انا ماشي شحال اخرى ما تثقش انا لان دابا نشوف واش شكل الخط ولا غتتخربق هذا الشيء اللي كتبت هذه البسالات هذه الفوضى هذه سميتها الفوضى التخربيق هذا سميتو تخربيق لان هذه ما سميتهاش لا سوم دي مومون خاصني نزيد لو مومون هنا لو مومون دو بي ونزيد لو مومون دو تي ونزيد لو مومون دو ار وما نديرش فيكتور نول
ونديروا الاقواس وتجي لهنا دير اخويا لو مومون دو تي لو مومون دو ار لو مومون دو بي ودير دلتا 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 لا سوم ايكال بغيت يكون في الجمعيه وباقي تنعرف حنا تنخدموا ماشي غير هذا العام ولا الفرق صحيح تنخدم نمشي المفروض تجيب نقطه مزيانه انا جو فيز الوان جو فيز الوان جو فيز العام الجاي وجو فيز ان شاء الله العام الاخر يعني خصك بازي مزيان عارف اش دير جو فيز لوان الرياض دخل الرياض يلا بسم الله خدموا على الرجوله يلا كتبوا خصني هذا الشيء كله هذا الشيء اللي كاتب لكم هنا هذا الشيء كامل خاصنا نجيبوا منه لا فالور دو تي غادي نجي لو مومون دو بي لو مومون دو بي خصنا نعوضوا بشي حاجه لو مومون دو تي هذا خصو يتعوض بشي حاجه لو مومون دو ار خصو يتعوض بشي حاجه كلشي ايكال زيرو انا بغيت نسولكم واحد السؤال قولوا لي لو مومون دو ار واش بوزيتيف نيجاتيف او نول كتبوا لي لو مومون دو ار تنراقب لي ريبونس سيري ضحى ميرسي نول سلمان في برافو سلمى محطة ميرسي آدم ميرسي تري بيان هادشي درنا في الجمعية إلي نول علاش؟ لأن آن غترسم من هنا الكوب دلتا دونك نول شابو لو مومون دو بي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول شوفوا لو شيء ها هي بي وها هو السونس بوزيتيف يعني غديروا إما زيرو إما بي إما ان بي هي بوزيتيف و ان هي نيجاتيف ضحى بي بلس بي تري بيان برافو عليكم إلا مشينا نجرو لابار لتحت لاكس دلتا كاين هنا البارا غطيح غتهبط إلا هبطت غدور في السونس بوزيتيف برافو عليكم اتيتر دو رابيل اشنو هي لا فورمول ديال لو مومون ديال فورس بارابور ا دلتا en général plus ou moins F fois quoi fois D. هنا puisqu'il est positif غادي ندير P fois D. غادي نمشي مباشرة للشيما غادي ندي معايا المسطرة باش نرسم D. اوكي اش تنديرو on prolonge la droite d'action de P هي احنا prolongé la droite d'action de P يا بري تنمشيو لاكس دلتا يا بري تنمشيو لاكس دلتا لاكس دلتا تندير اون بروجيكسيون فيرتيكال تنجي واحد لا بروجيكسيون فيرتيكال هي هذه هاد لا بروجيكسيون فيرتيكال حتى لهنايا بهاد اللون الخضر بيربونديكولير هاد اللون اللي تشوفوه هنا نتوما هو هذا خليو استاذ الصوت ما تيتسمعش مزيان الياس الدراري شوفوا لي الصوت واش مزيان دابا Est-ce que la voix, est-ce qu'elle واش مزيانه؟ est-ce qu'elle est claire؟ انا تيبان لي كلير الا كاين شي حاجه ودي راه من عندك تري بيان الوغ خاصنا لا ديستونس دي كاين واحد تريونغل هنايا ان تريونغل شوفوه مزيان تريونغل واحد الا بغيت لا ديستونس دي واش غادي ندير كوسينوس ولا سينوس الفا كتبوا لي واش كوس ولا سين راه في الجمعيه درنا كوس تري بيان برافو تري بيان شوفوا معايا كوسينوس الفا اشنو هو كوسينوس الفا المحاذي غيكون المحاذي شكون المحاذي هو دي ديفيزي بار كوا من ا الى جي اذا غتولي عندي دابا من هنايا المسافه دي هي ا جي ملتيبليي بار كوس الفا لا ديستونس دي عندي ابري غادي نعوضها لو مومون دو تي بوزيتيف ولا نيجاتيف لو مومون دو تي لو مومون دو تي لو مومون دو تي ضحى تري بيان moi très bien سلمى النفس اللي طاير très bien le moment de t c'est négatif غندير moins quoi
عندك تقول لي غادي نمشي ندير ناقص اف تي، تنديرو موان تي لا فورس، ما غادي ديروش ديرو دي بريم باش ما تغلطيش مع الدي هادي. فينا هي الدي بريم؟ نفس العمليه. جو برولونج تي، اون برولونج تي، ابغي اش غندير؟ غادي نجيب اون ريغل، غادي نمشيو للنقطه دلتا وغنترسي واحد لا بيربونديكولار هي هادي، يعني هاد المسافه من هنا وجبات جبات جبات جر مزيان، هاد المسافه من دلتا حتى لتي هنايا، هاد المسافه كلها هي دي بريم، وتتبان ليا في الشكل دي بريم. ما غادي نحتاج لا كوسينوس لا سينوس، باسكو لا ديستونس هي لا ديستونس منين؟ من ا الى ماذا؟ الى من ا الى بي. اذا دي بريم هي لا ديستونس كوا؟ لا ديستونس ا بي. غادي نمشي نعوض. نادا كتبتي ليا دي او اس تي بي جي، ما فهمتش بنتي. شوف اللي بغى ياخذ الميكروفون ماشي مشكله، اللي بغى ياخذ المايك ياخذ. بنتي راه ما فهمتكش، ما فهمتش كتبتي دي اي بي جي دي بريم. دي بريم ما عرفتش تهضري على دي ولا دي بريم اونتوكا. دي بريم ماشي هي بي جي. علاش؟ هذا قبل بالك لا ديستونس دي بريم تناخذوها من لاكس دلتا، تاخذيها من لاكس دلتا وترسمي لا بيربونديكولار. دي بريم ماشي هي من بي الى جي، من ا الى بي. اونتوكا انا دابا ما تتجاوبش، يمكن عند هذاك الشيء ما واضحش مزيان. شي حاجه عندك جورو بلاس غتعطينا بي فوا دي. شكون هي دي؟ ا جي كوس الفا ملتيبليي بار ا جي ملتيبليي بار كوا؟ كوس الفا موان تي فوا ا بي دي بريم ا بي. هذه زيرو، لو تو ايكال زيرو. Qu'est-ce qu'on veut? La valeur de t. Faites passer le moins là-dessus. غتعطينا بي هي ام في جي. راه نشوف لا رمز ديالها كروند انجل. اذا غادي نحيدو بي، غنديرو ام فوا جي ملتيبليي بار ا جي ملتيبليي بار كوسينوس الفا ايكال. دوزو لو موان لهنا غتولي تي ملتيبليي بار كوا؟ بار ا بي. انا كيس كون شيرش استاذ؟ اون شيرش تي. طيب عزلوا لي التي من هنا، غتولي تي ايكال، غتعطي هادشي كامل هي ام ملتيبليي بار جي ملتيبليي بار لا ديستونس ا جي ملتيبليي بار كوسينوس الفا. فيت اتونسيون كاين لا ملتيبليكاسيون. الا حولنا ا بي لهنا غتجي القسمه غتعطينا ديفيزي بار كوا؟ بار لا ديستونس ا بي. خاصني نمشي نحسب. كاين واحد المشكل في التمرين، لا ماس كاينه في التمرين، الجي كاينه في التمرين، الفا كاينه في التمرين، لا ديستونس ا بي ولا ديستونس ا جي ما عنديش. كي غندير اليوم؟ تقدروا تكتبوا لي الحل المشكل؟ ما كاينش لا ديستونس، والله ما كاينين بالله، والله ما كاينين. شفتوا لا ديستونس ا بي؟ لا ديستونس ا بي في التمرين قالوا لكم ال من ا الى بي، داروا ليها ال، يعني هذه هاد ا بي هذه راه الات، ولكن ما عطاوناش لا فالور. شكون اللي يقدر ياخذ الميكروفون مثلا يفك لي هذه المشكله؟ تغي بيان ضحى، شابو، برافو عليك، تغي بيان. اذا كانت ا بي هي ال كان تساوي ا جي. الجي كاين في لو ميليو، اذا كاين في لو ميليو دونك غتكون ال سور 2. غادي نمشي نعوضها، غادي تولي عندي هي ماذا؟ شوفوا مزيان الله يرضي عليكم، غتولي ان ملتيبليي بار جي ملتيبليي بار هاد ا جي غنطيرها، غتولي ال سور 2. ها هي ال سور 2 شفتوا؟ ملتيبليي بار كوا؟ كوس الفا سور ا بي. شكون ا بي؟ هي ال. وهاد ال اللي هنا في لي ماتيماتيك بحال درتي ال سور 1، بحال ال سور 1. ابغي اش غتولي؟
شوفوا دابا مزيان غتولي تي تساوي ماذا ام فوا جي فوا ال سور 2 فوا كوسينوس الفا غادي تهزو ال سور 1 طلعها الفوق قلبها غتولي فوا 1 سور ال tu simplifies par L غتولي دابا تي هي ماذا ام فوا جي فوا كوس الفا لو تو سور 2 وهذا لقيتي ليكسبريسيون دو تي وغتمشي تحسب عادي وراه درت لكم في الجمعيه واحد التمرين بحال هذا كنا سامبليفينا بار ال الا ترجعوا في الدار تكون دونك تو سي لا فالور دو ام شحال في التمرين جوج لا فالور دو ام سي 2 جي سي 10 هي 20 عطينا 20 لا فالور دو كوسينوس الفا سي الفا شحال 60 cos 60 هو 0,5 الحاسبه 0,5 divisé par quoi par 2 20 sur 2 c'est 10 10 fois 0,5 c'est 5 نيوتن الجواب ما كاين حتى مشكل في هذا الشيء هذا اللي ما فهمش شي حاجه يريكلامي اللي ما فهمش شي حاجه يريكلامي انا غادي نصور لكم هاد لابارتي كاملكم ولكن غدا انا غادي ندير الديوانه في الباب غدا ندير الديوانه في الباب دابا تشوف انا غادي نصور لكم هاد لابارتي التمرين الاول صافي راه صيفط لكم عطيت شي واحد غادي يجيبها ليا في البورتال يقول استاذ هي اتونسيون افيك موا نو ما كاين حتى شي سؤال ما كاينش استاذ سير الله والسؤال الرابع والاخر On utilise la méthode géométrie graphique déterminer les caractéristiques de la force exercée par l'axe delta sur la barre. بغاو دابا les caractéristiques de R. إذا صافي نمحي السبورة صافي نمحي الطابلو. وي نمحي الطابلو نعم أستاذ. La dernière question, les caractéristiques de R. La quatrième question, les caractéristiques de R. درناها في التمارين شحال من مرة ولكن ماشي مشكل غادي نعاودها. أشنو هما la caractéristique? Le point d'application. La direction, le sens et l'intensité. ما يمكنش تعطيني لي كاركتيرستيك دان فيكتور وانت ما رصدتيش. يستحيل. نمشي نرسمو ام هنا. اش قلنا قبيله؟ On prolonge T, il se coupe un point, à arrière. Finalement, le point d'application. A. La direction. C'est un point, non. C'est un point. Il y a M. La droite d'action, هو المستقيم. La droite اللي هي AM. Finalement, le sens ديالها. De A vers M. إذن هذوك les caractéristiques ثلاثة سهلين. Point d'application. A. La direction. La droite AM. Le sens de A vers M, il y a l'intensité. La méthode graphique, il y a le polygone des forces. اللي ما حضروش معايا في البوليغون دي فورس راه قلت لكم تواصلوا معايا نعطيكم لا فيديو ديالكم polygone des forces. Le polygone des forces. شكون لي فورس اللي عندي؟ كاينين ثلاثه. كاين لو بوا خصني لانتونسيتي ديالو ام في جي 2 كيلوغرام فوا 10 هي 10 نيوتن هي 20 نيوتن عفوا 20 نيوتن لان ام هي 2 كيلوغرام. لا فالور دو تي اون فيان دو لا كالكولي سيتي 5 نيوتن بقات لي ار ايكال. خصني شي سلم غندير مثلا 1 سنتيمتر يقابل باغ اكزومبل 5 نيوتن. الوغ تي فيها 5 نيوتن هذه غادي الجيتون ديالها 1 سنتيمتر
20 نيوتن ديفيزي بار 5 هي 4 غتعطيني 4 كوا سنتيمتر. تيبان ليا في الراس بان البوليغون غادي يجي صغير كازامي غادي نغير السلم، غادي ندير 1 نيوتن تقابل 2 5. هذه غتولي فيها 2 سنتيم ما كاين مشكل، تجي كبيره شويه. الاخرى غتعطينا 8 سنتيم غادي تبان، لان البوليغون ما خصوش يكون تاريخ قزامي وما يكونش تالي ما عرفتش خصو يكون ما فيش. بسم الله. بي لو بوا بي 8 سنتيمتر. 1 2 3 4 5 6 7 8. ها هي بي مشات. لا دوزيام فورس تترسم من الاصل ديال بي. شكون هي؟ هي بي. خصنا نشدو هذه ترانسلاسيون. وريت لكم اللعبات مزيان في الدرس اللي داز. تنمشيو للتاي تنطراسيو اون دروات اوريزونتال بحال هاد لا دروات نسميها دلتا، تنطراسيها هنا تاني اون دروات اوريزونتال ها هي بحال دلتا. داكشي اللي هنا تنجيبو من هنا. فين جايه تي؟ جات الفوق. تي جات الفوق معناها خصها تجي هنا، ولكن خصني نضبط لونغل. خاصني نضبط لونغل ديالي الفا 60 دوغري. هاد الزاويه مع هذه في الرياضيات متبادلتين داخليا التيرن انترن بالفرونسي. 60 دوغري هذه غتكون 60 دوغري. هنا عطاونا 90 دوغري. الا كانت هنا 90 دوغري هنا كاينه 60 شريطه 30، معنى ان تي غتجي فوق دلتا افيك ان نومبر دو 30. اذا غنخص المنقله 30 دوغري. المنقله شوف فيا مزيان. المنقله ملي غدير 30 دوغري شحال تي؟ 2 سنتيمتر. غدير 1 2 صافي سالي نهاية. كلشي على ديك 30 سنتيمتر، على ديك 30 دوغري. عفوا شكون لا فورس اللي بقات خصها تجي من هنا بوليغون فيرمي. خص ترجع للاصل ديالو هنا، وهذه هي. هذا هو لو بوليغون. ملي غترسموا البوليغون غتاخذوا لا ريغل الهيستالا لا ريغل. غتشوفوا هاد ار شحال فيها من سنتيمتر وترجعوا للسلم. غديروا 1 سنتيمتر يقابل 5 نيوتن. داكشي اللي غديوه هنا تقابل اكس نيوتن. قاعده ثلاثيه والجذر. كلير استاذ اللي تيكتب يسال بشوي. تبقى السؤال الأخير. Calculer le coefficient de frottement statique entre la tige et la surface, sachant que la barre est à la limite de l'équilibre. احنا رجعنا للدروس اللي دازت. شكون هو le coefficient de frottement؟ Le coefficient de frottement statique هو K0. La formule هي la tangente في 0. فين تكون في 0؟ تكون entre R et la normale. خاصنا نرجعوا للبوليغون دي فورس. خاصك تجي الاصل ديال R ترسموا لا نورمال. هي هذه لا نورمال. شوف هذه لا نورمال. علاش؟ الا مشيتي تمددها غتجيك بيربونديكولير. فين هي في 0؟ في 0 هي لونغل. لونغل هو لونغل اونتر كوا؟ تكون entre R et la normale. خاصني اخويا هاد طونجونت في 0. ما كرهتش انا شي واحد فيكم دابا يقول لك كي غادي ندير بها. تيبان لي عادي. اش غيدير؟ اش غدير؟ غادي تعبر ليا في 0 بالمنقله. هادي غتمشي في 0 غتشوف لي المنقله ماشي طونجونت في 0. غادي تاخذوا المنقله غتكتب ليا في 0. يلا كتبوا لي في الشات شحال. يلا جبد لي المنقله. جبد المنقله. عطيني في 0 شحال. هاد لونغل هذا الدراري. هاد لونغل هذا
يلا صحاب المنقالات نشوف واش كاين شي منقالات ولا عاطينا تما الجميع مجمعين. يلا شوفوا لي المنقالات. تا واحد تجبدوا المنقالات هذوك الاسبوع هذوك المنقالات. وتقول شي واحد واش عطينا شي جواب. يا ربي يا ربي يا ربي يلا يا ربي يا ربي يبان شي واحد. يا ربي ما كاينش واخا تبغي يبدلوا. الو وعقبه وانت صاحبي عندك وتقول شي واحد واش عطانا شي جواب. واش هذا تسمعوني لا ما حد ما تسمع حتى حاجه. تسمعوني كتبوا لي بعد واش تسمعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. تسمعوا يا لاباس لاباس وملي تسمعوا لاباس واعطيونا صافي عطينا في زيرو صافي وتعطيونا في زيرو بالمنقاله نبدا نتفاهم نبدا نبداو نتفاهموا انا وياكم في المنقالات. غادي تاخذوا المنقاله غادي تعبروا البركه هذيك البركه مثلا لقيتي 11 درجه انا ما قلتلكش 15 ضحى شكرا زقلتها بربع 15 درجه حسن جدا. هذيك الساعه اش غادي نديروا غادي نرجعوا للعلاقه ديالنا كزيرو وغادي نديروا الطونجونت في زيرو هي 15 وتنجيب الحاسبه ونخرجها تندير على الطونجونت 15 دوغري وتعطيني الجواب وهذا هو كازيرو. التمرين الثاني فينيش عنده التمرين الثالث رياض مختار شكرا 16 تقريبا لان ما عمر شي شكل يعطيك في الفالور بريسيس ديما كاين شويه ديال الانسيرتيتود غاليه. دونك ليكزيرسيس 2 باي الحمد لله الوقت راه باقي لينا. غادي نمشيو للتمرين 3 غادي نزيدو تمرين واحد بركه عليكم تنقدروا نكملوا ان شاء الله. الا ضربنا جوج تمارين راه الحمد لله خير البركه. الدراري تمرين 3 تمرين 3 كيبان لي راكم فاهمين مزيان. غادي ندوزو 5 دقائق 5 بلا ما تكتبوش لان التمرين 3 والله العظيم بالله الى خذ التمرين الثاني نفس الاسئله نفس الطريقه اذا بلا ما تكتبوا. كومبيان دو فورس كاين لو بوا بي هو سيدي لو بوا بي. شكون ثاني لا فورس ديال الرسور اللي هي تي. شكون ثاني كاينه هنايا كي غندير رسمه ثاني جو برولونج بي جو برولونج تي غتقطعوا هنا الاخرى غدوز من هنا وهذه هي ار بدون سلم. لاحظتوا معايا هذه القضيه ديال توازن الجسم سابس كوناكسيون 3 فورس مهم بزاف تيتعطى بزاف. شتي ولا شتي السؤال الاول ان شاء الله. السؤال الثاني غير قول لي ثاني كالكوليتي غادي ندير لو تيوريم ديال لي مومون لو مومون de P par rapport à delta, le moment de R par rapport à delta, le moment de T par rapport à delta égale 0, le moment de R nul, le moment de P, je bien, le poids P dirigé vers le bas, sens positif vers le bas, le moment positif, P fois T. Le moment de T opposé au sens positif, négatif, moins T fois T prime. Le tout égale à quoi? À 0. تعطينا P fois D égale le moins غنمشي لهاد G T fois D prime. غادي نجيبو D فين هي D؟ تنمددو P تنمشيو لاكس دلتا تنجيبو لا بيربونديكولير هي هذه هي لا ديستانس دي
غنخدموا في هذه المثلثات. هذه هي الجي، هذه يلا درتها قبيله، هذيك دي هي اجي فوا كوس الفا. كوس الفا هي دي سور اجي. شكون هي دي بريم؟ دي بريم ديال تي بريم، جو برولونج تي بريم، تنمشيو لاكس دلتا، تنديرو اي بروجيكسيون فيرتيكال، هاد المسافه هذه هي لا ديستونس كوا دي بريم. وهاد لا ديستونس دي بريم راه هي هادي، راه هي هادي، اي سون باراليل. هادي راه بحال هادي. غنخدم في هاد المثلث الكبير هذا، عطوا لي الكلام. الا خدمنا في هاد المثلث الكبير دي بريم سون اوبوزيت الفا، غندير سينوس الفا. سينوس الفا هي دي بريم سور الوتر اللي هو ا بي. شكون دي بريم؟ ا بي سين الفا. هذه غادي نعوضوها ب ا بي سين الفا. ابري اش غتولي؟ غتولي بي هي ان في جي ملتيبلي بار دي هي ا جي كوسينوس الفا est égal à t fois دي بريم. شكون دي بريم؟ ا بي سين الفا. هاد ا جي ماذا تمثل ا جي؟ ال سور 2. ا جي ال سور 2. شكون هي ا بي ال سامبليفي بار ال؟ بحال التمرين اللي داز لو ميم اختزل بال. اش غيبقى لينا؟ ال فوا جي فوا كوس الفا ديفيزي بار 2 est égal t fois سين الفا. هبطوا سين الفا هنا غتولي تي هي ام جي سور 2. درت ام درت جي درت سور 2. شكون اللي بقات؟ كونسينوس على سينوس. والله حتى درنا في الجمعيه التمرين. كونسينوس على سينوس هي واحد على طونجونت الفا. غتعطينا طونجونت الفا في المقامات. وهذا التمرين فوتوكوبي، هذا التمرين فوتوكوبي درنا في الجمعيه اللي دار بلا ما نكملو. متفقين معايا؟ اللي متفق يخبط ليا وي. درناه خوه نيت بلا ما نضيع فيه الوقت. يلا اللي بغى ما نديروش يخبط وي هكا كالرجوله ترانيا. بما ان باقي الوقت غنضرب التمرين الثالث وبارك عليكم. التمرين الثالث درتو التمرين الرابع. هذا غنخبطوا هذا والله يعاونكم. التمرين الرابع غنكونوا خبطنا 3 التمارين الحمد لله. وغدا صافي هي الحصه الاخرانيه في لي مومون باش ندخلوا للمعقول شويه. خويا التمرين الرابع راه كاين في الورقه الاولى بالعربيه، وصورت لكم لابارتي الثانيه راه كاين اون فرونسي. التمرين الرابع ناخذ فكره بعدا على التمرين الرابع. فيه واحد لو ميور، سمحوا لي خصني نقرا لي دوني لان مازال ما شفتهمش. Le schéma côté représente une barre en de longueur L. Donc, la barre هذه longueur L de masse M 4 kg et donc se repose sur un mur vertical lisse. هذا c'est un mur lisse. عرفت شنو هو lisse؟ تيزر لك ملس. ملس. Un mur lisse. زيد اخويا il s'appuie sur un sol horizontal. كاين هنا ان سول اوريزونتال، هذا سطح افقي. بحالي انا متكي هكا، متكي على واحد لا سيرفاس ليس وحاط رجلي على ان سول اوريزونتال بحال نيجي. عطاونا طونجونت الفا هي 6. الفا هي هادي. جاو عطاونا لا فالور ديال طونجونت الفا، قالوا لنا لا فالور ديالها هي 6. عطاونا لو كويفيسيون دو فروتومون ستاتيك كا 0، عطاونا 0.25. التمرين راه مجبد شويه بين الارقام اللي واقعيين. عطاونا كا 0 فير لو بيلون دي فورس. سؤال بليد. 3 دي فورس، 3 فين هما؟ كاين اخويا لو بوا، كاين لو بوا ديما لو بوا تاع لا بار هو، كاين لو بوا تاع لا بار. ها هي انا غندير لي فورس هنا. كاين لو بوا، كاين لا رياكسيون تاع لو ميور. لا رياكسيون تاع لو ميور انا غنسميها ام ا، لان لا بار راه متكيه على واحد لو ميور. الا كانت لا بار متكيه على لو ميور
اذا لي ميغ اكزيرس اون فورس. ما تنساش بان لو سول هز لا بار، اذا كاينه اون رياكسيون ديال لو سول، ها هي ار دو سول، هذه متكيه في لو سول في بي غنسميها ار اون بي. هادشي اللي عطانا ثلاثه تاع لي فورس. نشوف واش قال لي رسمهم. déterminer l'expression عفوا sur le bilan d'effort ما كاين حتى مشكل. اوكي غنرسمو واخا ما قالوهاليش. لو بوا بي هو بغيت نرسم ار ا. شكون اللي يقدر يكتب لي في الشرط كي غندير ليها ار ا لا رياكسيون ديال لو ميور كي غتكون؟ كتبوا لي مثلا اوريزونتال، فيرتيكال، بيربونديكولير افيك لو ميور مثلا كتبوا لي شي حاجه فيكم. هاد لا رياكسيون تاع لو ميور كي غتكون؟ لو ميور s'il vous plaît, le mur s'il vous plaît, vertical avec le mur merci, parallèle au sol merci. جوج الناس دابا اللي كتبوا لي الاجوبه. parallèle au sol, vertical au mur, perpendiculaire au sol, perpendiculaire au mur. C'est très bien. والله جا البركه في ديك والله يهدي اللي ما تيكتبوش. اجي بعدا لو ميور اش تيدفع. راه لو ميور راه مكان العارضه معناها غيدفع هكا ليس. اش تعني ليس؟ ليس هي لي فروتومون نيغليجابل. ملي كيكونوا لي فروتومون نيغليجابل كي تكون بيربونديكولير او سول، بيربونديكولير او ميور ماشي او سول او ميور. دابا لو ميور الي ليس. هاد لا فورس تاع لو ميور على لا بار، لو ميور اش غيدير؟ غيدفع لا بار اليمين. الا كان غيدفعها خصها دير هكا. هذه هي لا رياكسيون ديالو باش تجي بيربونديكولير او ميور يعني باراليل او سول. برافو. غادي نمددو هادي، غادي نمددو كيما العاده هادي، غيتقاطعوا هنايا. كاين 3 فورس اللعبه زوينه. لا رياكسيون تاع الاسطوره تجي هكا. هذه هي لان التمرين راه ما قالوا ليناش هنا ليس، ما قالوش. هذه هي لا رياكسيون تاع الاسطول غنسميها بي. وهنا غادي نسجلوا واحد الملاحظه. غادي تلاحظوا بان ار ماشي بيربونديكولير او سول. اذا لو سول il existe لي فروتومون وحنا ما كاينش لي فروتومون. راه ما يمكنش نقولوا هنا ليس وهنا ليس وتكون لا بار اون ايكيليبر. جامي. دابا انت الا تكيتي على شي حاجه ملزه ودرتي رجلك في حاجه ملزه والله الا تكرر راه سير جرب الضرب، ولكن كي تهرس حيت صباط كيكون قشر ودير رجلك في السيمه وكب شويه الماء والصابون الملزي وغادي دير راسك هكا وذاك راسك ديري شويه الصابون الملزي حتى هو ياك وتكي على حيط هكا وعيط على الوالده بالبنات تمشي يهزوك للسبيطار. والله يا وليدي تتجبد مع راسك. ما يمكنش يكون ليكيليبر جامي. الا كان هذا ليس الاخر خصو يكون ريغو خاشين باش يشد باش العارضه ما تكروعش. اذا كاين هنا لي فروتومون. السؤال الموالي بقات لكم دينينيت تبارك الله عليكم. Faire le vélo de temps, déterminer l'expression du moment du poids de la balle par rapport à l'axe delta en fonction F générale. قالوا لي في la question 2 donc il y a 2-1 c'est ça 2-2-1 la question 2-2-1 بغينا le moment du poids خاصني نمشي نشوف لو سونس ديالو لو سونس بوزيتيف. واحد قال لي يضحك قال لي الفلاح هي دا فلاح مزيان ما ديرش داكشي باش ما تهبطش تولي الوالده في المشاكل. الدراري لو مومون دو بي الا شفتوا التمرين لاول مره ما عطيتكمش لو سونس بوزيتيف، لاول مره ما درتش لو سونس بوزيتيف لان ماشي نسيتو انا درتو اكسبري لان شي مرات في التمارين تينساوه ما تيعطيوكش. الا ما عطاوش اختاروا راسك دير اللي بغيت دير اللي عجبك تنقول لك دير اللي بغيت. انا خويا مثلا غادي نختار هذا لو سونس بوزيتيف. طيب الا كان هذا لو سونس بوزيتيف اولا في كاين لاكس دالتا خصني نرجع نقرا التمرين.
كاينه في السطر الثاني قال لك بان دلتا كاين في بي، كاينه الى قريت التمرين راه قالها في التمرين. لاكس دلتا كاين هنايا، كاين في بي. هنا فين كاين لاكس دلتا. الا شديتي دابا العارضه من هنا وجريتي بي وحيدتي اف ا وحيدتي الحيط، العارضه غتهبط. غادي المهم قولوا لي انتم عفاكم لو مومون دو بي بوزيتيف ولا نيجاتيف. نشوف اش غتكتبوا لي. اسكو لي بوزيتيف ولا نيجاتيف لو مومون دو بي؟ لو مومون دو بي بوزيتيف دو ان ضحى نيجاتيف. خصني ندير تجربه ضروريه. لابار هي هيك. شوف هاي لابار فين كاين دلتا؟ كاين هنا. خاصك تورك على العارضه في صبعك هكا. فين بي؟ كاينه هنا. جبد لتحت، جبد. شوف فين دار. شوف زيد كمل الدوره، كمل الدوره. تقدر دير واحد الحاجه، الا ما فيك ما يكبر الدوره، هاد الصوص بوزيتيف كملوا انت. دير لي هكا، جيبوا من هنا كامل ما كاين حتى مشكل. زيد دير لي هكا ودير لي هكا ودير لي هكا، راه بحال بحال باش يبان مزيان. حط العارضه هنا، جر لتحت. شوف اش غيوقع ليها. شوف فين تمشي، تهبط غاديه في هذا السونس هذا. الا هبطت في هذا السونس اذا اوبوزي او سونس بوزيتيف، اذا لو مومون الي نيجاتيف ماشي بوزيتيف. تري بيان. موان غيعطينا موان بي. شكون بي؟ ان فوا جي فوا دي. فين هي دي؟ العلاقه ديال دي فين الطريقه باش نديرو دي؟ تنبرولونجيو بي راه ديجا برولونجي. ابري تنقلبوا على لاكس دلتا، تنجيبوا لا بروجيكسيون هي هادي. بروجيكسيون هي هادي. هاد لا بروجيكسيون هادي، هاد لا ديستونس هي دي. وهذا مثلث ان تريونغل. المشكل هو الفا ما عنديش، كاين الفوق. هاد الفا هي دي فليمات متبادلتين داخليا، وهذه هي هذه فليمات متقابلتين بالراس. هذه الفا وهذه الفا. انا بغيت علاقه فيها الفا وفيها دي. جربوا السينوس. السينوس الفا المقابل هو الدي. قسم على الوتر. شكون الوتر بهذا؟ هي المسافه من بي الى ماذا؟ الى جي. غتعطينا هي موان ام فوا جي فوا دي. شكون هي دي؟ بي جي سين الفا. بي جي سين الفا غتعطينا موان ام في جي. شكون بي جي؟ ال سور دو سينوس الفا. هاجا با ريكلاماسيون. با ريكلاماسيون تاعنا صافي. صبروا 10 دقائق. السؤال المهم: déterminer l'expression du moment de la réaction diluée en fonction de L et alpha. قال لك اعطيني لو مومون ديال لا رياكسيون ديال لو مور بارابور ا دلتا. لا فورس ار هادي. ار هي هادي فين تتجبد؟ تتجبد في لو ميم سونس كو سونس بوزيتيف. دونك لو مومون لي بوزيتيف. غندير اف فوا دي. شكون اف؟ ار. هذاك دير دي. دير مثلا دي بريم. فين هي دي بريم؟ دي بريم فين هي؟ اون برولونج ار ا. تنمشيو لدلتا. دلتا كاين في بي. تنجيب لا بروجيكسيون فيرتيكال. هاد المسافه هادي، هاد لا فيرتيكال هادي هي دي بريم. خصني شي مثلث باش غنخدم. مثلث هو هذا. التريونغل هو هذا كامله كلشي هادشي. هاد لونغل هذا راه هو هذا فليمات زاويتين متبادلتين داخليا هي هذه. عطوني كوس الفا. كوسينوس الفا هو المحاذي دي بريم سور كوا؟ سور ا بي. شكون ا بي؟ هو ال. جيبوا لي من تما دي بريم.
غتعطينا ار ا دي بريم هي ال كوسينوس الفا. هذا لو مومون دو ار ا وهذا لو مومون دو بي. تري بيان، ما كاينش ريكلاماسيون. السؤال جوج ثلاثة دوطر ديال ديمونطري هاد ار ا ايغال l'intensité RA est égale mg sur 2 tangentes alpha. M fois G sur 2 tangentes alpha. هذا السؤال جا من ورا اش؟ من ورا لو مومون دو بي ومن ورا لو مومون دو ام ا. هذا بغا يقول لي خاصك تخدمهم. فين تنخدمهم حنا؟ عندنا واحد لا لوا اللي هو التيوريم ديال لي مومون. اش تيقول التيوريم دي مومون؟ La somme des moments de toutes les forces par rapport à delta égale 0. Je te parle. Grandir le moment de P par rapport à delta. Plus le moment de RA par rapport à delta. Plus le moment de RB par rapport à delta égale à 0. On va la route. Je connais le moment de P. Moins M, G, L sur 2 fois sin alpha, زائد le moment de RA. هي le moment de RA. هي RA fois L fois cos alpha. Le moment RB 0 لأن RB راه دايزة من هنا وهنا تتقاطع مع ماذا؟ مع دلتا. Après, تنقلب على التي دوزوا هاد الموا دوزوا هاد بلس الهيد. هاد الشيء راه نسيت ما درتش ايكالا زيرو. غتعطينا موا ام جي ال سور 2 فوا سين الفا ايكال. دوزو زائد الهيد غتولي موا ار ا ال كوس الفا. simplifié par moi, simplifié par n, hein, غتولي m g sinus alpha sur 2 égale ra fois cos alpha. الزنا وليدي ra m g sinus alpha sur 2 هبط cos alpha هنا غتولي m g sur 2. شكون اللي بقات؟ sin alpha sur cos alpha هي tangente alpha. إذا هي m tangente alpha sur 2 وهذيك لا ريبونس هي اللي معطيه في التمرين ام جي sur 2 tangente alpha. سمحوا لي كاين واحد الخطا في التمرين، انا داير tangente alpha في المقام خصها تكون الفوق. معليش ام جي tangente alpha sur 2. الاسئله الاخرى اللي بقاو تنبدا ان شاء الله بحول الله. بارك عليكم. ضربنا 3 تمارين مهمين. غدا في الجميع غادي نزيدوا 3 اي باي لي مومون باش الحصه الجايه ان شاء الله اراك المعقول، اراك الحوايج المعقول. استاذ تقدر تصورنا هذاك الشيء اللي في السبوره؟ وي تو سويت هو المدير. غدا تجيو كاتبين العفاريت. صافي راه صيفطوا لكم. صافي راه مصور. اذا اقول بارك عليكم الى الغد ان شاء الله.